مساء الخير. ما كانش باين عليك. انت عارفه ان ده ملكك انت. لو ده ملكي انا كنتش قدرت تبعد عني كل ده، ولما كنت اكلمك كنت تكنسل عليا. انا كنت زعلان قوي. انا عارفه، عشان كده كنت بكلمك تاني وتاني وتاني. ممكن اعرف ليه لما بقسى عليكي وبتجاهلك تبقي كويسه معايا، ولما ابقى رقيق وحساس ما تحسيش بيا؟ انا كده فعلا؟ تصدق ممكن. ايه بقى اللي ممكن؟ يمكن احساس التجاهل ده انا مفتقداه، لان كل اللي حواليا مهتمين بيا زياده. ده بدل ما تبدليهم الاهتمام باهتمام؟ لا ده العادي، بس انت عارف انا بحب اكون مختلفه. انت هتقولي لي هو انا هيجنني غير الاختلاف بتاعك ده؟ ولا اقول لك